السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاد لا فيديو سبيسيالمون بوغ الناس ديال السيونس مات والسيونس فيزيك والسيونس اس في دي، يعني كاع لي سيونس سيونتيفيك كامل. دي انتيغرال تري امبورطون، سيونس مات بروميير دوغري، سيونس فيزيك، اس في دي، هذا ماشي مشكل. اوكي، تا سيونس فيزيك بوسيبل يخدموا بطبيعة الحال، توما عندهم لي كاباسيتي باش يخدموا هاد l'exercice facile, mais je vais il a calculé les intégrales suivantes. Il a joué le premier intégral f1. f1 égale, ce sont les bornes, intégration de 1 jusqu'à 2, de 1 sur x à la puissance 2, exponentielle de 1 sur x. Il donne dx. Voilà, il donne هنا نحاولوا نطبقوا كيبان لي هاد الحاجه فوق الاكسبونسيال ديال 1 sur x. 1 sur x لا درتي لا الديريفي ديالها الواحد على x. لا درتي لا الديريفي ديالها راه هي شنو؟ هي ناقص 1 على اكس أس 2. كاينه 1 على اكس أس 2 خاصها غير ناقص، ماشي مشكل ناقص، نزيدو الناقص ونزيدو ناقص بحال ما درنا والو. نديرو ناقص ناقص، نديرو ناقص ناقص، غير باش نبينو الديريفي ديال هاد. غنحاولو نطبقو عليها فونكسيون بريميتيف ديال من؟ ديال او بريم دو اكس اكسبونونسيال دو يو دي اكس. شنو هي لا فونكسيون بريميتيف ديالها؟ لا فونكسيون بريميتيف ديالها هي شنو؟ هي اكسبونونسيال ديال يو دي اكس. اوكي، لا مشيتي شقيتي اكسبونسيال ديال يو اكس، شنو الاشتقاق ديالها؟ هو الاشتقاق ديال يو اكس يو بريم ديال اكس مضروبه في اكسبونسيال ديال يو اكس. اذا هذه لا فونكسيون بريميتيف، لا فونكسيون بريميتيف الداله الاصليه ديال هذا، ولكن خاص اكسبونسيال ديال واحد الحاجه، اكسبونسيال ديال يو اكس مضروبه في المشتقه ديال يو اكس يو بريم ديال اكس. اذا شنو غادي نديرو اف 1 هنا؟ شنو تولي عندي؟ بحال غادي ندير ناقص هنا وندير هكا 1 حتى ل 2 ناقص 1 على اكس أس 2 اكسبونسيال ديال 1 سور اكس اكس. اذا الاشتقاق الناقص مع الناقص هو الزائد بحال ما درنا والو. اوكي، اذا هنا شنو ولات عندي؟ الاشتقاق ديال 1 سور اكس راه هو ناقص 1 على اكس أس 2. اذا كتكتب على هذا الشكل، نعاودو نكتبوها. اذا سي لانتيغرال، هنا هذا الناقص ممكن يدخل على هادو بجوج، الناقص ممكن يدخل على يقلب هاد لي بورن، هاد الناقص هذا اللي على برا ممكن يقلب هاد لي بورن، تولي عندي لانتيغرال من جوج حتى لواحد. الانتيغرال من جوج حتى لواحد ماشي مشكل، ممكن يتقلبوا لي بون. هو الناقص مشى. هذه شكون؟ هذه الاشتقاق ديال 1 على اكس ناقص 1 على اكس أس 2 هي الاشتقاق ديال 1 على اكس اكسبونونسيال ديال 1 على اكس دي اكس ايكال. دابا واش ولات كتكتب بحال هكا؟ اكسبونونسيال ديال او دي اكس مضروبه في او دو اكس بريم دي اي بريم دي اكس. شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ هي اكسبونونسيال ديال او دي اكس، هي اكسبونونسيال ديال 1 على اكس من جوج حتى لواحد. اذا صافي هنا ملي كنوصلوا لهاد المرحله هادي، ملي كلقيتي الداله الاصليه لا فونكسيون بريميتيف، صافي كيبقى لي التعويض. غنعوضو بواحد هو الاولاني، توجو كنعوضو بالفوقاني هو الاولاني، يعني اكسبونونسيال ديال 1 على 1 ناقص اكسبونونسيال ديال 1 على 2. 1 على 1 هي 1، اذا اكسبونونسيال ديال اس 1 هي او ناقص او اس 1 على او اس 1 على 2 راه هي راسين دو او. ممكن تحول هاد القوه اللي هي فيها لا بويسونس 1 سور 2 تحولها لاش لغاسين دو او. شنو طبقنا غاسين دو ا، شنو هي ا اس 1 على 2، هذه قاعده هذه. اوكي، اذا فوالا كتبقى لي بحال هكا، نخليوها دايره بحال هكا او ناقص غاسين دو او. اذا فوالا سي اف 1. فوالا فاسيل ماشي شحال كثيره. اذا كونسيرنون البروميير انتيغرال فوالا سي سا. اذا ما خطأنا في والو بالنسبه للكالكول، عوضنا تري بيان سي بيان. اذا ندوزو ليكزومبل 2 اف 2. اف 2 ديما الانتيغرال خاصك تشوف فيه باش تعرف شنو تقدر دير. انا اول حاجه درت ليها اكسبونونسيال ديال واحد الحاجه، بانت لي بان هذه الاشتقاق ديالها هو هذا اللي محطوط هنا، خاص غير واحد الناقص. الناقص ما عندوش المشكل، الناقص نزيدو ناقص ونزيدو ناقص، هادشي اللي درنا هنا كاينش المشكل. هاي ولات عندي هذه هي المشتقه ديال 1 سور اكس، كتكتب على هذا الشكل. اذا فوالا نمسح شويه السبوره، ندوز اف 2. الوغ اف 2 اشاك فوا نكتب انتيغرال خذوا لا سوليسيون قبل ما نمسح. اذا اف 2 ايكال سي لانتيغرال من صفر حتى ل على 2 سينوس ديال 2 اكس فوا اكسبونونسيال كوسينوس ديال 2 اكس دي اكس. كتبان لي نفس لاستوس، اكسبونونسيال ديال شي حاجه، اسبيرون هاد الحاجه تكون الاشتقاق ديالها هي هادي. شنو الاشتقاق ديال كوسينوس 2 اكس؟ نعطيكم القاعده.
كوسينوس ديال ا اكس بلس بي. كوسينوس ديال ا اكس بلس بي. بغيتي دير الاشتقاق كنشتقو هادي ا اكس بلس بي هي الاولى مضروبه في الاشتقاق ديال السينوس، في الاشتقاق ديال الكوسينوس. كوسينوس بريم ديال ا اكس بلس بي. هذه قاعده وعندي هكا. اذا هذه كوس، هذه موان كوس، هذه سي موان سين، هذه سين. لو سونس ديال لا ديريفاسيون هنا، لا ديريفاسيون كاينه هنا في هذا لو سونس. الاشتقاق ديال كوسينوس هو ناقص سينوس، الاشتقاق ديال ناقص سينوس هو ناقص كوس، الاشتقاق ديال ناقص كوس هو سين، الاشتقاق ديال سين هو كوس. كنمشيو بهذه الطريقه هذه. اذا شنو هذا؟ الاشتقاق ديال كوس، الاشتقاق ديال كوس هو موان سين، موان سين. اذا غتولي عندي هذه موان سين، الموان نخرجوا على برا تولي عندي موان الاشتقاق ديال ا اكس بلس بي. الاشتقاق قلنا ديال الكوس هو سين، سين ديال ا اكس بلس بي. شنو الاشتقاق ديال ا اكس بلس بي؟ باش ما نخليوهاش دايره بحال هكا. الاشتقاق ديال ا اكس هو ا، الاشتقاق ديال بي هو زيرو. اذا هو ا، الاشتقاق ديال ا اكس بلس بي هو ا. اذا تعطيني ناقص ا سينوس ديال ا اكس بلس بي. اذا هذا هو الاشتقاق ديال كوسينوس ديال ا اكس بلس بي. نحفظوه باركور ولا نديرو لا ميثود. هي ناقص ا، هذا العدد ا كيخرج على برا، كنزيدو ليه ناقص، كنديرو السينوس ديال هذه نيت ا اكس بلس بي. اذا شنو هو الاشتقاق هنا؟ هو هذا العدد ا اللي مضروب في اكس هو العدد 2 كيخرج على برا، كتولي هو العدد 2. اذا الاشتقاق ديال كوسينوس دو اكس كنتبع كوسينوس ديال 2 اكس. شنو هو الاشتقاق ديالها؟ الاشتقاق ديال كوسينوس هو العدد ا كيخرج، هو العدد ا هو 2 يخرج وتولي هنا سين ولكن ناقص. اذا ناقص 2 سينوس ديال 2 اكس. واش هي اللي كاينه هنا؟ هي نيت. شنو خاصها؟ خاصها غير ناقص 2. ناقص 2 خاصها تكون ناقص 2 ماشي مشكل. نزيدو ناقص 2 هنا ونضرب في 1 على ناقص 2 بحال ما درت والو. ملي كيكون خاصني ناقص ولا خاصني عدد ماشي شي حاجه. ما خاصهاش تخصني غير اكس ولا تخصني شي حاجه اللي فيها اكس. ما خاصني عدد نضرب فيه ونقسم عليه بحال ما درت والو. اذا اف 2 شنو تولي؟ اف 2 غتولي عندي هنا الانتيغرال خاصني 1 موان 2 سينوس 2 اكس. كيف ما درت موان 2 هنا ندير في مقسومه مضروبه في 1 على ناقص 2، حيت 1 على ناقص 2 مضروبه في ناقص 2 مشات بحال ما كاين والو. هي ناقص 2 على 2 موان 2 هي ناقص 2 على ناقص 2 اللي كتساوي 1 بحال ما درت والو. سينوس 2 اكس هي سينوس 2 اكس اكسبونونسيال ديال كوسينوس 2 اكس دي اكس. الانتيغرال منين؟ من صفر حتى بي على 2. دابا هادي شنو هي هادي هي المشتقه ديالها. اذا ممكن نكتبها بحال هكا، هي ناقص 1 على 2 الانتيغرال من صفر حتى بي على 2. هادي قلنا هي شنو هي المشتقه ديال كوسينوس 2 اكس، يعني هي كوسينوس 2 اكس بريم مضروبه في اكسبونونسيال كوسينوس ديال 2 اكس. هي اللي كتساوي. واش كتبتها على هذا الشكل؟ كتبتها على هذاك الشكل اللي كتبنا قبيله او بريم في اكسبونونسيال او بريم في اكسبونونسيال ديال دي اكس. اذا شنو هي الداله الاصليه؟ اذا ناقص 1 على 2 تبقى اونتر بارونتيز الداله الاصليه هي اكسبونونسيال كوسينوس 2 اكس. اوكي تعويض ناقص 1 على 2 بحال قوس كبير نعوض دابا اكسبونونسيال كوسينوس 2 مضروبه في على 2 ناقص اكسبونونسيال كوسينوس ديال 2 مضروبه بصفر. اذا هي ناقص 1 على 2 هنا 2 في على 2 هي بي. كوسينوس ديال بي هي ناقص 1. اذا اكسبونونسيال ديال ناقص 1 حيت كوسينوس ديال بي هي ناقص 1 ناقص 2 في صفر هي صفر. كوسينوس ديال صفر هي 1. اكسبونونسيال ديال 1 هي 1 هي اكسبونونسيال ديال 1. اذا اللي كتساوي نكتبوها بطريقه اجمل طريقه احسن. او اس ناقص 1 هي 1 على او ناقص او اس 1 هي او. نبقى ندخل هاد الناقص
تولي عندي واحد على جوج ناقص واحد على او زائد او. اذا نقلبها هي او ناقص واحد على او. اذا تبقى دايره بحال هكاك. اذا هادي هي الريزولطا فينال. الكالكول ديما كنجري فيه الكالكول صافي. الكالكول خاصك تعرف دير الكالكول مع ديما ندير الكالكول. لا ما عرفتيش الكالكول هي خرج من هاد لا فيديو احسن بلا ما تكمل الفيديو. فهمتي الكالكول هو اهم شيء تعرف دير تكمل الكالكول ديالك. اما اللي صعيب هو تلقى الداله البريميتيف فين تغومبلاسي فين دير الكالكول. اذا فوالا سيتي اكزومبل 2. اكزومبل 3. à chaque fois دير بوز خذ لي زاستيس خذ هاد لي ريغل خذ لي ريغل ديالك. اوكي لا ريغل اهم شيء هما القواعد. اذا اف 3 F3 c'est quoi? C'est l'intégrale de E, من 1 على E. Ce sont les bornes, c'est E à la puissance 2, ln de t sur t dt. إذا هذيك كتكتب غتبان لك إلا كتبتيها بهاد الطريقة. الانتيغرال 1 على E c'est E à la puissance 2. بحال هاد لي زانتيغرال هادو لي زانتيغرال خاصك تكون عارفهم باغ كور هادو. تكون عارف لهم قوالبو حيت كيتحطوا بزاف. إذا هذيك بحال غادي دير 1 على t مضروبة في ln de t. dt. اوكي 1 على t مضروبه في ln دو t. كتلاحظ بان الاشتقاق ديال ln دو t هو 1 على t. الاشتقاق ديال ln دو t هو 1 على t. اوكي متفقين؟ اذا ممكن نكتبها بحال هكا. سي كوا؟ سي لانتيغرال من 1 على e تال e ln دو t بريم حيت ln دو t بريم راه هي 1 على t مضروب ln دو t dt. كتبناها بهاد الطريقه هادي. نعطيكم القاعده. اذا كانت عندي او بريم دو اكس مضروبه في او اس ان دو اكس، يعني او دو اكس اس ان. عندي او دو اكس واحد الداله اس ان مضروبه في المشتقه ديال هاد او دو اكس. او بريم دو اكس شنو هي الداله البريميتيف ديالها؟ البريميتيف ديالها هي او دو اكس اس ان. اس كيرتفع بواحد ان زائد واحد. اس كيرتفع بواحد ما تبقاش ان تولي ان زائد واحد مقسوم على ان زائد واحد مقسوم على داك ان زائد واحد. اذا هذه هي الفونكسيون بريميتيف. متفقين؟ اذا دابا ندوزو لاف 3. واش كتكتب على هذا الشكل؟ ها هي او دو اكس هي ان دو تي اس ان بحال عندي اس واحد مضروبه في المشتقه ديال هذه ان دو تي بريم مضروبه في المشتقه. شكون اللي كتلعب الدور ديال او دو اكس؟ هي ان دو تي. إذا شكون هي الدالة الأصلية؟ شكون هي الدالة الأصلية؟ هي أو. شكون هي أو؟ هي ألان دو تي. صافي دابا نديرو الدالة الأصلية. هي ألان دو تي أس ماذا؟ الأس كيرتفع بواحد. أس كيرتفع بواحد يعني واحد زيد عليها واحد. إذا واحد زيد عليها واحد مقسومة على واحد زيد عليها واحد. إذا هذه هي الدالة الأصلية. طبقت عليها القاعدة هذه. من 1 على E تال E à la puissance 2. إذا نكتبوها بطريقة أحسن يعني هي الدالة الأصلية شكون؟ هي 1 على جوج يعني بحال عندك ألان دو تي أس جوج مقسومة على جوج. نعوضو دابا إون فوا كتلقى الدالة الأصلية صافي عوض. يعني هي ألان ديال جوج ألان ديال أو نعوض تي بأو أس جوج. ألان ديال أو أس جوج الكل أس جوج على جوج ناقص. دابا نعوض تي بواحد على أو. شحال هي واحد على أو؟ هي أو أس ناقص واحد. يلا نعوض بواحد على أو. إذا هي ألان ديال واحد على أو الكل أس جوج على جوج. درت التعويض. إذا شحال هي ألان ديال أو أس جوج؟ ألان مع أو مشات بقات ليا جوج. إذا هي دو أس دو سور دو ناقص. شحال هي ألان ديال واحد على أو؟ هي ناقص ألان ديال أو. هي ناقص ألان ديال أو. قاعدة أس جوج مقسوم على جوج. جوج أس جوج هي 4 مقسوم على جوج هي جوج. ناقص هنا ناقص مع أس 2 مشات. شحال هي الدخل النيشان؟ ألان ديال أو هي واحد. واحد مع الناقص هي ناقص واحد. هذا كله ناقص واحد. ناقص واحد أس 2 هي واحد. مقسوم على جوج. جوج 4 ناقص واحد هي 3 على 4.
إذا كتساوي 3 على 4 اف 3 ايكال 3 سور 4. طبقنا عليها هذه القاعدة هذه قواعد. ما كنتش عارف القواعد ما تعرف والو. خذ لا نوت، خذ دي نوت، خذ القواعد ديالها. القواعد راه مهمين وتكون عندك قوة الملاحظة. تشوف الانتيغرال تحاول تشوف كيفاش كيتكتب على هكا ولا كيتكتب كما صاوبنا اف 1 و اف 2. انت خاصك تكون عندك لا غومارك كتطبق عندك باش تقود لي زانتيغرال تخدم التمارين بزاف. اذا نمسحو فوالا خرجتنا 3 سور 4 نمسحو السبوره. اف 4 ايكال الانتيغرال من او أس ناقص 1 او أس ناقص 2 دي تي sur t ln أس 2 دو تي. عارفين راه عندي ln أس 2 ماشي ln ديال تي أس 2. ln هي أس 2 ln دو تي في ln دو تي هي ln أس 2 دو تي دي تي. هاد دي تي دارها لنا هنا ندير واحد هو نورمالمون واحد انا واخا الله واحد دي تي فوالا. حتى هي نفس الشيء نحاول هذيك تي أس هاد تي نخرجها على برا. هي الانتيغرال من او أس ناقص 1 او أس ناقص 2 واحد على تي مضروبة فاش في واحد على ln أس 2 تي دي تي اللي كتساوي حتى هي عاد نكتبها بانت لي 1 سور تي راه هي الاشتقاق ديال ln دو تي. خاص غير ln دو تي أس 2 نطلعها الفوق. شنو تولي عندي واحد على تي عارفين عندي ln أس 2 دو تي. إلا طلعتها الفوق تولي عندي ln دو تي الكل أس ماذا؟ أس ناقص 2 دي تي من او أس ناقص 1 حتى او أس ناقص 2. شنو القاعده اللي طبقت انا؟ عندك واحد على اكس أس 2. الا طلعتي الاس الفوق شنو تولي عندي؟ اكس أس ناقص 2 بصفه عامه واحد على اكس أس ان. الا طلعتيها الفوق هي اكس أس ناقص ان. هنا عندي واحد على ln دو تي الكل أس 2. ممكن ندير هنا ln أس 2 دو تي ولا ندير ln دو تي الكل أس 2 بحال صافي. بجوجهم كيساوي ln دو تي مضروبه في ln دو تي. هاد ln دو تي الكل أس 2 الا طلعتها فوق تولي ln دو تي الكل أس ناقص 2. الاس كيولي سالب. هي كتكتب شنو الاشتقاق ديال ln دو تي هو 1 سور تي. اذا ممكن هادي نعوضها باش ممكن هاد 1 سور تي ندير لها هي ln دو تي بريم مضروبه في ln دو تي أس ناقص 2. نطبقوا على القاعده اللي درنا قبيله. هي كتكتب على الشكل او أس ان مضروبه في او بريم. شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ هي هي ln دو تي أس ناقص 2 زائد 1 مقسوم على ناقص 2 زائد 1. نطبقوا على القاعده اللي درنا في ليكزومبل اللي فات اف 3 من او أس ناقص 2 حتى او أس ناقص من او أس ناقص 1 حتى او أس ناقص 2. اذا اللي كتساوي نكتبوها بطريقه احسن ناقص 2 زائد 1 هي ناقص 1. اذا نكتبوها هي ln دو تي أس ناقص 1 مقسومه على ناقص 2 زائد 1 هي ناقص 1. كنمشي بالخطوات كامله نمشي بشويه صافي ايكال. نعاودو نزيدو نكتبوها باجمل نحيد هاد الاس السالب نرجعو لتحت قبل ما نغومبلاسيش بهاد الطريقه. نغومبلاسي حتى نقاد لو ماكسيموم نقاد الداله الاصليه. اذا ln دو تي أس ناقص 1 ترجع للسطر ترجع لتحت غتولي ln دو تي أس 1 اللي هي ln دو تي. اذا تولي ناقص 1 مقسوم على ناقص 1 راه هي هذا الناقص ممكن يطلع. اذا غتولي عندي ناقص شي حاجه مقسوم على 1 هي نفسها شات 1. ln دو تي أس ناقص 1 رجعت لتحت تولي عندي 1 مقسوم على ln دو تي. 1 مقسوم على ln دو تي أس 1 اللي هي ln دو تي من او أس ناقص 1 حتى او أس ناقص 2. رجعت هاد ln دو تي أس ناقص 1 رجعتها لتحت في الدينوميناتور ولات على ln دو تي أس 1. وشي حاجه أس 1 هي نفسها لا داعي باش ندير أس 1. نديرو دابا التعويض نعوض ب او أس ناقص 2 يعني ناقص 1 على ln او أس ناقص 2. هذا باش عوضت بأس ناقص هذا ناقص قاعده ناقص 1 على ln او أس ناقص 1.
انا او تناقص جوج هي ناقص جوج، انا مع او كتمشي كتبقى لنا ناقص واحد على ناقص جوج، ناقص واحد على انا ديال او تناقص واحد هي ناقص واحد، ناقص واحد على جوج هي واحد على جوج، ناقص مع الناقص مشات، وهنا الناقص مع الناقص هي غادي تمشي تبقى لنا ناقص واحد على ناقص واحد هي واحد، واحد على جوج ناقص واحد هي ناقص واحد على جوج، توحيد المقام. اف 4 حتى صوبنا بنفس لا ميثود بنفس القاعده اللي صوبنا بها اف 3. اذا كنظن مفهوم شي شويه. اف 5 قواعد ديما خذ لي نوت وعاود التمارين، هاد التمارين اللي كتب معايا، خذ ورقه وكتب معايا باش تعاود التمارين. اذا اف 5 سي كوا؟ سي لانتيغرال من واحد حتى ل حتى لواحد وي اكس زائد 1 sur x fois 1 plus 1 de x. ديما شوف الانتيغرال، خاصك انت كتخدم الانتيغرال غير بالمشاهده بعدا. شوف الانتيغرال كيفاش داير، كتلاحظ بان كتكتب على شكل مجموع هذا زائد هذا كله حاجه واحده، حيت مرتبط بالضرب. هنا كاين ضرب واحد على اكس مضروب في واحد زائد 1 على اكس، هذا كله حاجه واحده وهذا حاجه اخرى. هذه الداله الاصليه ديالها ممكن نديرها بوحدها، الداله الاصليه ديال اكس هي اكس اس 2 على جوج معروفه. الداله الاصليه ديال اكس شنو هي الحاجه اللي نشتقها ونطيح في اكس؟ هي اكس اس 2 مقسوم على جوج. سي بيان. بقات لي هذه كتلاحظ بان الاشتقاق ديال هذه مكتوب على شكل ضرب، كتلاحظ الاشتقاق ديال هذه هو هذا، حيت الاشتقاق ديال واحد هو زيرو والاشتقاق ديال ان دو اكس هو 1 سور اكس، يعني 0 زائد 1 سور اكس اللي هي 1 سور اكس. مزيانه. دابا الاشتقاق ديال هادشي اللي اونتر بارونتيز هو 1 سور اكس. شنو نطبقوا على نفس القاعده كنظن؟ شنو هي القاعده اللي غادي نطبقوا؟ او بريم دو اكس الا كانت مضروبه في او دو اكس اس ان، شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ هي او دو اكس اس ان زائد واحد مقسوم على ان زائد واحد. هذه القاعده. شكون هي او دو اكس هنا؟ هي هذه. شحال هو الاس؟ هو واحد. او بريم دي اكس واش دير المشتقه دي درتي لها الاشتقاق هي 1 سور اكس؟ وي هي 1 سور اكس. لا سا مارش. اوكي. نعاودو نكتبوها. اذا اف 3 اف 5 ايكال الانتيغرال من واحد على او حتى لواحد اكس زائد هاد 1 سور اكس نكتبها هي 1 بلس 1 دو اكس بريم، حيت واحد بريم هي 0، 1 دو اكس بريم هي 1 على اكس، 0 زائد 1 على اكس هي 1 على اكس، هذه راه هي 1 على اكس مضروبه في 1 زائد 1 دو اكس اس 1 في اكس، حيت شي حاجه اس 1 هي نفسها، يعني هذه راه هي بحال. اذا شنو دابا الداله الاصليه؟ الداله الاصليه ديال اكس هي اكس اس 2 على جوج زائد الداله الاصليه ديال هذه قلنا غادي نكتبوا هذه او دو اكس اس 1 زائد 1، يعني او دو اكس هي 1 زائد 1 دو اكس. شحال هو الاس؟ هو 1 وزيد عليه 1 وقسموا عليه هو نيت 1 زائد 1 من 1 على او حتى ل 1. فوالا حنا لقينا الداله الاصليه. نزيد نقادها. اذا هي اكس اس 2 على جوج زائد 1 زائد 1 هي جوج، اذا 1 على جوج مضروبه في 1 زائد 1 دو اكس اس جوج. قبل ما نعوض تنقادها الماكسيموم. لا دابا نعوض بواحد. اذا 1 اس 2 على جوج زائد 1 على جوج في 1 زائد 1 ديال 1 الكل اس 2. دابا عوضت بواحد سد القوس ناقص وحل القوس. دابا نعوض بواحد على او. اذا هي 1 على او اس 2 مقسوم على جوج زائد 1 على جوج 1 زائد 1 ديال 1 على او الكل اس 2. شي عوضت عوضت بواحد هنا ناقص عوضت بواحد على او. 1 اس 2 على جوج هي 1 على جوج زائد هنا انا ندير 1 هي 0 زائد 1 هي 1 اس 2 هي 1 مضروب في 1 على جوج هي 1 على جوج. انا حسبتها لك بزاف ناقص. دابا هنا 1 على او اس 2 هي 1 على او
أس 2 مقسوم على جوج زائد 1 على جوج مضروبة هنا ألان ديال 1 على أو هي ناقص ألان ديال أو 1 ناقص ألان ديال أو. المهم تستغفر 1 على جوج زائد 1 على جوج هي 1 ناقص وين 1 على أو أس 2 مقسوم على جوج هي 1 على جوج أو أس 2. إلا ضربتي في المقلوب إلا ضربتي 1 على أو أس 2 مضروبة في 1 على جوج هي 1 على جوج أس 2 جوج أو أس 2 زائد هنا ألان ديال أو هي شحال؟ هي 1 ناقص 1 هي 0 0 أس 2 هي 0 مضروبة في 1 على جوج هي 0. إذا تبقى لنا 1 ناقص 1 على جوج أو أس 2. ممكن ندير توحيد المقام جوج أو أس 2 ناقص 1 مقسومة على جوج أو أس 2. سي لي ريزولتا اف 5. جميلة هاد اف 5 هادي علاش مزيانة؟ كتبان لك بأن هادي المشتقة ديالها راهي هادي طبقت عليها هاد القاعدة هادي هي الجمالية اللي فيها. إذا سا مارش أوكي نبدا ندوزو نمسحو شي شوية. ديما دير بوز أنا كنحاول نمسح السبورة بسرعة. علاش كنمسح السبورة بسرعة؟ أنت عندك بوز دير بوز وبقى تشوف حتى تعيط. أنا ما عنديش بوز أنا خاصني نجري شي شوية باش نمشي شي شوية باش لا فيديو تجيني صغيرة شي شوية أوكي تجيني ساهلة حتى في التحميل على اليوتيوب مبقاش ساعة وانا مبقاش نهار كامل وانا كنحمل فيها في اليوتيوب بطبيعة الحال. إذا اف 6 إذا سي او على بويسونس 3 fois e à la puissance 4 ce sont les bornes 1 sur t 1 de t. صابنا بحال هادي درنا 1 de t على t ودرنا t 1 au carré de t واخا سي با غراف. إذا هادي شنو كتساوي؟ صابناش. إذا سي l'intégral de e à la puissance 3 e à la puissance 4 هادي نكتبوها هي 1 sur t مضروبة في 1 sur 1 de t. ديما فرق ديما 1 sur t بوحدها مضروبة في 1 على 1 sur t ديما فرق. هاد 1 de t ديما طلعها الفوق بحال عندك 1 de t أس واحد إلا طلعت الفوق إذا شنو تولي؟ ولا أحسن حاجة وي بلاتي نشوف ديما كنحاولوا ندوزو من الطريق اللي هي سهلة كنشوف الطريق اللي هي ممكن أننا نوصلوا ليها بسرعة. وي إذا نقدروا نديروا لها بحال هكا هذه اللي خاصنا نديرو. إذا شنو غنمشي نديرو بحال هي 1 sur t مضروبة في 1 على 1 ولا نردوها نيشان من هنا من هاد البلاصة هادي. حاولوا بحال هاد لو تيب دانتيغرال تكون عارفو باركور باش ملي تصادف معاه صافي ما تبقاش تبقى معاه بزاف حيت كيتحطوا بحال هاد لي زانتيغرال بزاف في الناسيونال. هاد 1 sur t نردوها 1 sur t 1 de t حيت 1 sur t هذيك بحال عندك 1 de t على 1 ضربتي في المقلوب الطيح هذه 1 على t 1 de t 1 على t مضروبة في 1 على 1 de t هي 1 في 1 هي 1 t في 1 de t هي لين. إذا هذه راه هي هذه بحال إذا إيكال شنو كتساوي هذه شنو هي؟ الاشتقاق ديال المقام هو الفوقاني هو البسط 1 de t إلا اشتقيتيها هي شحال؟ هي 1 sur t. إذا e à la puissance 3 e à la puissance 4 هاد 1 sur t راه هي 1 de t بريم مقسومة على 1 de t. شنو درت أنا؟ 1 de t في المقام خليتها و 1 sur t هي المشتقة ديال 1 de t. اش كتلاحظ هذيك كتكتب على شكل دالة لتحت والبسط هو الاشتقاق ديالها. إذا إين قاعدة هادي u prime de x sur u de x شنو هي الدالة الأصلية ديالها؟ هي ln ديال القيمة المطلقة ديال u de x plus constant. Voilà. إذا هذه لا فونكسيون بريميتيف. إلا كانت عندك المقام الاشتقاق ديالو هو البسط الدالة المشتقة هو ln ديال u de x ln ديال داك المقام. هنا عندي المقام ln de t الاشتقاق ديالو هو البسط هو ln de t بريم هو البسط اللي عندنا هو 1 sur t. إذا ممكن نطبق عليه القاعدة. إذا f 6 égale l'intégrale من e à la puissance 3 حتى e à la puissance 4. دابا ممكن نطبق القاعدة ديال الدالة الأصلية. الدالة الأصلية شنو؟ هي ln شوف الدالة الأصلية هي ln القيمة المطلقة ديال المقام. شكون هو المقام؟ هو ln de t من e à la puissance 3 حتى e à la puissance 4. شي لاحظتوها ln ديال ln de t ln ديالاش ديال ln de t حيت الدالة الأصلية كتقول إلا كانت عندك المقام الاشتقاق ديالو هو البسط
المقام الاشتقاق ديالو هو البسط، عرف بان الداله الاصليه هي الان ديال ذاك المقام. هادشي اللي عندي المقام الاشتقاق ديالو هو البسط. اذا شنو هي الداله الاصليه؟ هي الان القيمه المطلقه ديال المقام. شكون هو المقام؟ هو الان دو تي. نديرو تعويض، نعوض او اس 4 الان ديال الان او اس 4 ناقص الان القيمه المطلقه ديال الان او اس 3. الان او اس 4 هي الان دو 4، 4 القيمه المطلقه ديال 4 هي اذا الان دو 4 ناقص الان او اس 3 هي 3، القيمه المطلقه ديال 3 هي 3. اذا الان دو 4 ناقص الان دو 3 qui est égal à ln de 4 sur 3. Ok. طبقنا هذه القاعده pour la première fois d'abord. F6 كان ديفيرونشي شويه. إذا نمسحو توجور مسح باش نستعمل. اشاك فوا دير بوز، انا كنفكر اشاك فوا دير بوز باش تاخذ لا سوليسيون وتعقل، دير بوز وخمم. وي اذا بالنسبه لهذه شنو نقدروا نديرو؟ اذا نحاولوا نفس الشيء، نحاول نفرق، ديما حاول تفرق. اذا او على بويسونس 3 jusqu'à e à la puissance 4 1 sur x plus racine de x fois quoi? fois ln de 1 plus racine de x. حاول دائما دير هذيك الخطه ديال انك تفرق ln تكتبها بوحده مضروبه في 1 على x plus racine de x، و اسبيرون ان الاشتقاق ديال هاد ln يكون هو هذا، باش نطيحوا في هذيك القاعده ديال يو بريم مضروبه في يو دو اكس اس ان، باش نطيحوا في هذه، باش نطيحوا في يو بريم دو اكس فوا يو دو اكس اس ان، نطيحوا فيها هي شكون؟ الداله المشتقه ديالها هي يو دو اكس اس ان زائد 1 مقسومه على ان زائد 1. بحال عندي هنا ln دو 1 بلس 1 راسين دو اكس اس 1. خاص دابا تكون هي المشتقه ديال هذه تكون هي هذه. اوكي هادشي اللي بغينا نديرو باش تكون عندي يو دي اكس راه هي هادي اس ان اس 1. خاصني المشتقه ديال يو دي اكس تكون هنا، المشتقه ديال هادي تكون هي هادي. نشوفوا المشتقه ديال هادي شحال كتساوي. يلا ln ديال 1 بلس راسين دو اكس بريم هي شحال؟ والاشتقاق ديال هذا هو 1 بلس راسين دو اكس بريم مقسوم على نيت هو 1 بلس راسين دو اكس. الاشتقاق ديال 1 هو 0، الاشتقاق ديال راسين دو اكس هي 1 sur 2 راسين دو اكس مقسومه على 1 بلس راسين دو اكس. يطيقا نضرب في المقلوب، يعني 1 sur 2 راسين دو اكس فوا المقلوب 1 على 1 بلس راسين دو اكس. إذا 1 في 1 هي 1، 2 racines de x fois 1 plus racine de x égale 1 sur 2 بحال القوس 2 بلا ما نشربها racine de x. racine de x fois 1 هي racine de x plus racine de x racine de x هي racine de x أس 2 اللي هي x. ندير إعادة الترتيب باش نكتبها هي هذه، هي سي 1 sur 2 عامل ل x بلس راسين دو x، حيت الجمع تبادلي. إذا واش الاشتقاق ديال هذه هي هذه؟ وي. شنو خاصني غير جوج، نزيد جوج هنا ونضرب في جوج بحال ما درت والو. صافي نديرو هاد القضية هادي. إذا اف 7 إيكال كوا؟ إذا نكتبها لك أون اف 7 إيكال كوا؟ ln l'intégrale من e à la puissance 3 e à la puissance 4 كيف ما قلت لكم ندير واحد 2 هنا في 1 على 2 غير باش نصوب هادي تبان. ضربت 2 وزدت 2 بحال ما درت والو، كاينه ليغاليتي، غتبقى ليغاليتي مضروبه في ln ديال 1 بلس راسين دو اكس بحال عندي هادي شحال؟ أس 1 دي اكس. ولات كتكتب دابا بحال هكا، ولات كتفهم هاد القاعده هادي. شكون هي يو دي اكس؟ شكون اللي كتلعب الدور ديال يو دي اكس؟ هي هادي. شحال هو ان هو 1، والاشتقاق ديال هادي هو هذا. هاد جوج ما عندنا غلط، جوج خرجها على برا، جوج. إذا تولي عندي جوج، الداله الاصليه شنو؟ جوج هادي خرجتها على برا. الداله الاصليه هي هادي، هي ln ديال 1 زائد راسين دو اكس كلها. هذاك الأس نكتبو ونزيد عليه 1 ونقسم عليه.
إذا شنو كتساوي؟ هي 2 نحل الكروشي هي ln ديال 1 زائد راسين دو إكس، ندير هنا أس جوج، حيت 1 زائد 1 ديال 2 مقسومة على شحال؟ مقسومة على 1 زائد 1 ديال 2. صحيح؟ مزيان. جوج ممكن تدخل على الكروشي واخا مازال ما عوضت. جوج مع جوج شيطاني هنا تمشي. شنو تبقى لنا؟ ln ديال 1 زائد راسين دو إكس الكل أس 2. نعوضو منين؟ دائما كنعوضو من أو أس 3 حتى أو أس 4. فوالا. إذا هادي هي الدالة الأصلية. خاصني دابا غير نعوض، نديرو التعويض. أوكي، بدا نمسح شي شوية باش ندير التعويض. اوكي، نمسح شي شويه، ما عرفتش واش كيبان ولا ما كيبانش. نستمر هنا. شوف، اذا هي ln نعوض ب او اس 4، ln ديال 1 زائد راسين او اس 4 ناقص ln ديال 1 زائد راسين او اس 3. كل اس 2 كل اس 2 ما ننساش اس 2 كلشي اس 2. ايكال، ما عرفتش واش مازال كيبان تما ولا ما كيبانش. اذا هنا راسين ديال او اس 4 هي شحال؟ بحال تغدا او اس 4 تغدا هي او اس 2 الكل اس 2 نقاسم مع اس 2 مشات تلقى او اس 2 هنا او اس 2. خدام هو نلقاو ستيلو ديال الوسط انا ندير 1 زائد او اس 2 هذه كلها اس 2 ناقص بين قوسين ln ديال 1 زائد غاسين ديال او اس 3. الا فرقتي تما هي غاسين ديال او وضربها في غاسين ديال او اس 2 ديال او غاسين او الكل اس 2. صافي تبقى هكاك. بغيتي نسامبليفيها نسامبليفيها، نزيدو نسامبليفيها. وي كتبان تما. نمسحو شي شويه باش تبقى لي فين نكتب. نمسح هنا. إذا شنو ولات اف 7؟ ناخدو الطباشير. إذا شنو ولات عندي اف 7؟ اف 7 ايكال هنا عندي شي حاجه اس 2 ناقص شي حاجه اس 2 متطابقه هامه. انا عندك ا ناقص ا اس 2 ناقص بي اس 2. ممكن تبدا هي ا ناقص بي في ا زائد بي. اذا هي ln ديال 1 زائد او اس 2 زائد ln ديال 1 زائد او راسين او مضروبه ln ديال 1 زائد او اس 2 ناقص ln ديال 1 زائد او راسين او. ln زائد ln زائد ln هي ln ديال الضرب، هي ln ديال 1 زائد او اس 2 مضروبه في 1 زائد او راسين او مضروب. هادشي هذا ln كله مضروب ln ديال شي حاجه ناقص ln ديال شي حاجه. هي ln ديال هادي على هادي ln ديال 1 زائد او اس 2 مقسوم على 1 زائد او راسين او. صافي نخليوها دايره بحال هكا سي بيان. اذا هادي اف لو ماكسيموم، وهذا لو ماكسيموم هذا جميل ياك. سامبليفيكاسيون، كون ما سامبليفيتي كون ما كتبين انك راك ضابط الامور ديالك. اذا فوالا بقى لنا ديرنييرمون اف 8 نمسحو. اوكي، اذا نمسحو هاد ليكزومبل 7 اف 7 كان شويه بقى صح. اف 8 إذا الانتغرال من 1 حتى او اس بي كوسينوس ديال ان دو اكس مقسوم على اكس. إذا هذا نطبقوا على هذيك القاعدة ديال الكوسينوس صافي. إذا شنو كتساوي هذه الانتغرال؟ القاعدة اللي صوبنا بها كان ليكزومبل 2 وي او اس بي بحال عندك 1 على اكس كوسينوس ديال ان دو اكس دي اكس. طبقوا على القاعده ديالنا كانت عندك او بريم دو اكس في كوسينوس
ديال او دو اكس شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ فونكسيون بريميتيف. شنو هي لا فونكسيون بريميتيف؟ الا كانت عندك او بريم دو اكس كوسينوس او دو اكس، شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ الداله الاصليه ديال كوسينوس هو العكس، كنمشيو دابا الداله ماشي بحال قبيله رسمت لكم الديريفاسيون. دابا هنا هادي كوس موان كوس، سين موان سين. الا كانت الديريفاسيون ديال السين هي الكوس والكوس هي موان سين موان سين، الا كانت الديريفاسيون في هذا لو سونس فونكسيون بريميتيف في هذا لو سونس. العكس ديالها شنو هي الفونكسيون بريميتيف ديال كوس؟ هي السين. اذا هذه الداله الاصليه ديالها هي السينوس ديال او دو اكس. نتمنى تكونوا فهمتوا اش كندير. الا كانت عندك او بريم دو اكس مضروبه في كوس سينوس ديال او دو اكس كتكتب بهذا الشكل، شنو هي الداله الاصليه ديالها؟ فونكسيون هي السينوس ديال او دو اكس. هنا عندي كوس سينوس ديال شي حاجه، وشنو هي الداله شنو المشتقه ديالها؟ هي 1 سور اكس. هي كوس سينوس ديال او دو اكس مضروبه في المشتقه ديال او دو اكس. فاش مضروبه في المشتقه ديال هذه، شنو هي المشتقه ديال 1 دو اكس؟ هي 1 سور اكس. اذا اف ويت اش كتكتب؟ اف ويت كتكتب الانتيغرال من واحد حتى او اس بي 1 سور اكس راه هي 1 دو اكس بريم. هي 1 سور اكس هي المشتقه ديال 1 دو اكس مضروبه في كوس سينوس ديال 1 دو اكس. اذا هذه كتكتب على هذا الشكل، كوس سينوس ديال واحد او دو اكس مضروبه في او بريم دو اكس. شكون اللي كتلعب الدور ديال او دو اكس؟ هي 1 دو اكس. اذا شنو هي الداله الاصليه؟ هي السينوس ديال او دو اكس، السينوس ديال او دو اكس، السينوس ديال 1 دو اكس. فوالا حنا لقينا الداله الاصليه، نعوض السينوس ديال الان او اس بي ناقص السينوس ديال الان بواحد. فوالا الان او اس بي هي بي، اذا بقات لنا السينوس دو بي ناقص انا ديال واحد هي زيرو، اذا بقات لنا السينوس دو زيرو. شنو هي السينوس ديال بي؟ هي زيرو. شنو هي السينوس ديال زيرو؟ هي زيرو، اللي كتساوي شحال؟ زيرو. اللي صعيب هو انك تلقى الداله الاصليه، اما التعويض ما عندناش فيه غرض. اذا جيسبر يكون هذا الفيديو تري امبورطون، نتوما كتشوفوا تري امبورطون بالنسبه للسيونتيفيك كاملين، سيونس مات سيونس فيزيك سيونس اس في تي، يعني اس في تي. اوكي، اذا تري امبورطون ا ريفير ا ريفير ا ريفير.